ضحية جديدة. مقلب ترامب. ترامب يريد دخول الحدود الجزائرية. أنا تفاهمت مع صديقي روطان البارولي، قلت له خصني شخص، ياك تجيب لي شخص من دوك الناس الوطنيين الأحرار. نشوفوا مع بعض. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اي كي داير؟ كي راك خير كي راك داير؟ داير؟ السلام عليكم. شوف شوف كوكا. لا لا، بصحتك اي خويا. نمشي نلحقك. ها شوف. راه يعرض عليك الكوكا. ها قصر الحوت. انا أمري. خير. دير شي موسيقى. شوية politique شوية. إسرائيل يتحرشوا بكل الدول. سمعتك شو قلت لي؟ بلي كلاب. شكون؟ هذا اللي هضروا منهم. اليهود. سمعت اليهود. اسرائيل. اليهود راهم يحوسوا على الجزائر. الجزائر. راهم يحوسوا عليها كحلة. زعما راهم يحوسوا يديروا مؤامرات. ها؟ الراس تاعنا بكم. مستمعينا الكرام إليكم هذا الخبر العاجل مباشرة عبر المحطة الإذاعية الدولية. وردنا قبل قليل هذا الخبر العاجل بأن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يفكر بضم الصحراء الغربية والشرقية إلى المملكة المغربية. في مفاجأة صادمة هدرنا على أعلن الأخبار. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب اليوم عن خطة لضم الصحراء الغربية كولاية مغربية جديدة. وفقا للبيان الرسمي الذي نشرته مجلة رودبالك نيوز الأمريكية، فإن هذه الخطوة تأتي كجزء من صفقة القرن الجديدة لتعزيز القوة الأمريكية في حطوها قارة خير السير إفريقيا. هذه. وقال الجزيرة. ترامب في تصريح وهمي: الصحراء الغربية والشرقية بما في ذلك تندوف وبشار لديهم موارد طبيعية هائلة، لماذا لا يكونون دولة واحدة؟ الله ينعلهم. هذا سيكون رائعا، بل الأفضل على الإطلاق. وقد دعم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب الشعب الجزائري والصحراوي هذا وين غادي يتخلط تاع بصح. التحلي بروح الشجاعة والعزيمة وعدم دخولهم في متاهات تعيدهم للعصور الماضية. وقال أثناء تصريحه الأخير إن الولايات المتحدة مستعدة لدعم المغرب في أي ظرف أو تدخل مفاجئ، ثم عاد ليؤكد أن الجزائر وشعبها سيوافقون لحل هذا المشكل بصفة دائمة. تجي للصح، كي تجي للصح ما عندك. هذا بكم. ها؟ دوك راه داخله فيها الامريكان. هذا بكلام امريكا الاول، احنا دولة عظيمة. وطني وطني غالي ثمني نفسي مالي روحي. L'Algérie ديما ما يصرى فيها والو. يا l'Algérie راني معاك باللي ما يصرى فيها والو، بصح كي تكون مؤامرة، ها راه العراق كيفاش كانت بكري. شكون؟ هذوك العراق. علاه؟ خاطر ما داروا على رئيسهم وداروا مش عشان احنا عندنا هنا الراس يطير بكم بزاف. عمك تبون تاك يدير حفظه الله. كي تجي للصح راني نقول لك حاجة، والله لا واحد ما يبقاش معك. هذا بركب. ها؟ راك غلط. يا والله لا نصهم يبيعوها، زعما مع كل احتراماتي نصهم يبيعوها هنايا في الجزائر. الشعب زعما. الشعب. غادي انت راك مريض. نصهم يبيعوها مال. يا ودي روح تعب على روحك. إيه. خاطيك خي. كون تجي للحرب وتجي للصح، وراح كون نجي للوثائق التاريخية وكاع، يعني نهضروا حنا بيناتنا، حنا جزائريين وبيناتنا تندوفوا بشار تاعهم. ما تاعهم والو، تاعنا خي. ها؟ تاعنا. دور عليه تما تلقاه تما قال لك هما قالوا شافوا ملكهم في القمر. انت خويا الا لقيته قول له شد علينا عبيده. دوك يدوها وانتم راضيين. خي ما يدوها والو، الراس يطير راني نقول لك. وهذيك تجي للصح. والله العظيم لا التالي يدخل في كشوره. انا واحد من الناس غادي نقعد نبدا نقول عاش الملك. انا واحد من الناس نقول عاش الملك، بصح عندك تخاف على صحتك يقتلوك ولا سلم يديروا على حاجة. يدها خليك اسمح لي. تصرف لا. اسمح لا مشي تتصار ولا. كم انا دوك انا نهضروا. كيف غادي دوك يجي كي عاش الملك، كي عاش كتقول عاش الملك تما دروك هكا بندخل في التصارى عاش لا ملك لا دروك الا والو. كان الامريكان دخلت عندك هنا قول عاش الملك وصاي. هذه قسم. قول لها هديها او شبدي بدات تموت. ما زبرة وجري. ها؟ ما زبرة في فير. واه. انت مريض. كنت الدولة الجزائرية دير اعلان تقول خاصنا الناس يحاربوا، تروح تحاربوا؟ انا واه. تخلع. كي يجوا دوك تشوف. لا انت بتفحت روحك هي بتفحت. انا واحد من الناس نهرب. انا ولا ماني هارب. نهضروا الواقع، انا بلاد ما عطاتني والو. انا ما عنديش مقلق. انا عندي نهرب. ولد وعندي. هي هذه هي normalement نبيعوا نروحوا نعيشوا في المروك. لا، بصح راني عايش، ناكل ونشرب، عندي خدمة منا نفيق على روحي الحمد لله. شو بلادي؟ بلادي هي الجزائر. كون نجيو احنا اصحاب الارض، déjà حنا كما تحوس على جدودنا المراركه وكاع، تلقى روحك جدك مروكي ولا خر لا. مروكي. خير تمشي مروكي. ها؟ تمشي مروكي غلط. علاه؟ تمشي مروكي. انت جدك شاه؟ وخضر با. تندوف وبشار وتلمسان نتاعنا. عين تلمسان، ونقول لك انا انسان الزوجة تاعي من تلمسان. من تلمسان، اما لا انت راه عندك اصول مغربية. نقول لك سي محمد. والله العظيم غير شكون المراركه؟ اما لما ديروا لهمش قد نهار. علاش راه معاهم هما تتقدوا عليهم، بصح الماريكان واللي ماريكان ترامب ضروك الهضرة. يا ودي واش ما ترامب؟ ترامب وغادي نولوا حنا المراركه اصحاب الارض. عارف ترامب صفر. هي هذاك هو. نولوا حنا المراركه اصحاب الارض وعاش الملك، وغادي تجي نطلق لك الاغنية تاع عاش الملك. سي محمد يا خويا حاج، ترى جزائري نقول لك وراك في وسطنا، وراك كما قال لك في عائلتنا كما هاك، رانا ركبنا معاك، راك خدام على روحك. ماشي دوك انا تقلقت تحمست. عاود دروك انت بين سقسيك انا مغربي، لا كان بيسقد روحك سقد روحك، ماكش بيسقد روحك كي تشعل حتى الاول طير لك راسك. كي تشعل. تحيا عمي تبون حفظه الله. يا عمي تبون والشوفان بغاوك. لله. عطشتني على بالك خير. كي تجي للصح كامل تبيعوها. ضرب فيا كوكا كولا في عقلك. كوكا déjà كوكا هذه تاع اليهود، راك تشرب فيها، تدعم في اليهود. طاز. انت هذه تاع بكري. والله لا تاع اليهود. اي الله يسهل عليهم خير، المهم كوكا، نبغي كوكا. كيف كوكا؟ تقول قيس ولا شري ابو سفيان. شري ابو سفيان صنع محلي، بصح هذه كوكا تاع اليهود. ها هي كوكا كولا. كوكا نبغيها خي. هادو على المرو او الرجولة وكاع. اشرب تشرب دم خوتك. اشرب. راني عاقل عليك. انا ثاني راني عاقل، انا والله لاني عاقل. لا لك انتم الجزائريين متكبرين. اسمعني سي محمد. متكبرين يا ودي اسمع. تحيا الجزائر ومتكبرين وجاي علينا بصح خي. عاش الملك. من اليوم صعدي كي تهبط، من اليوم فصاعدا عاش الملك. وعاش الملك منا. نولي انايا هنايا جاسوس على الملك من اليوم فصاعدا. قسما بالله غير قلعت لك. نزيدك حاجة، غادي نطلق لك هنايا تاع اغنية تاع عاش الملك تاعنا. يا عاش الملك. عبدو درياسه ولا درنا كاش واحد جزائري خير. لا عياشة وعاش الملك، العدو اللي ما يبكي. لا عياشة وعاش الملك، انت قلت لي قبيلة، انت قبيلة شو قلت لي؟ انت قبيلة شو قلت لي؟ قلت لي عاش تبون، تحية تبون. وانا كي تروح من هي على الزوجة تاعك، وكي تروح من هي مشيت la frontière دير عاش الملك. هادي روح والله. اخي محمد بن خلصك. انا بنسمع عاش الملك ما نخلصش صدقه على سيدنا. يا ما عاشش مالك، تحية الجزائر. ما كان لا عاش الملك لو طفل عيط. وبن عمك هبلتنا خيبه هذا الملك. عاش يا بلا علي يا خويا. حبي ندير الاغنية تاع عمك تبون. صحيت صاحبي، صحيت بسيط. جيت خدت عليا. شعبك يا سيدي بيدي. ساشا قالت، قال لك شعبك يا سيدي مفتخر بيك. انتم ما عندكمش غنية، ما عندكمش غنية كيما هذه. وحنا ما عندناش نلبسوا صبابيط وكاع. هدرها ترامب ضروك. يا ترامب عندنا ترامب صفر حنا ودروا الاخضر. تدخلوا في كشوركم. حنا حسبنا ايران. الدولة نتاعكم دوك دير لكم خبر تاع الاخر والاخر نحتاج مواطنين، التالي يدخل للدار. انا الله يقلع عليا مخي، اقسم بالله العلي العظيم. شنو يقول لك؟ خفتوا. ما خافش انا ربك سي محمد، لا ما خافش انا. والله لا تخافوا. انا كي يعطونا feu vert دوك تشوف بعينك. شا تشوف؟ انت الاول نعطيك اللي جبهة. نقلب الفيستا. Coupe d'Afrique يديروها تما. رجع كل يطلقوا لنا كسبوه شوف تشوف. جزائريين يا دوك تشوف شاو انت مريض. انت تروح تفرج في المغرب؟ انا كل يطلقوها لنا اشوي داك الموسخ. انت تروح للمغرب اكتاد اللي في الاستفزاز. ماشي استفزاز هذا. استفزاز هذا. ماشي افتزاز. هذا استفزاز. كي طلقوا تاع البالون دوك شوف بعيد. انت تروح تتفرج. انا نروح نتفرج ونروح ندير الفيك تما. اما لا تروح ثم نلحقك نسابه ترجع لبلادك. او يا اختي ماذا بيا تما تشوف العقلية. نشوفوا. شوف كبر ردك السير خي تحية الجزائر. تحية عاش. صحيح. عمي عشان زقز. يا عندك طريقة غادي نشيل الخير والخمير رانا عايشين فيها صاحبي الحمد لله يا ربي. تهلا في روحك وراك كما قال لك من الرجال المخلصين للوطن الجزائر، وراك وقعت في كاميرا المخفيه مع علوش الجزائري، مع علوش الجزائري. راني نقول راني شايف هذا الكلب هذا. رمضان مبارك. اسامة هذه يا صاحبي. كل شيء على باله فيه. هذا، على هذا على باله. باله كل شيء فيه.